هذا العدد برعاية لابوغاتوار إبسن. Salam, nous abordons aujourd'hui une problématique santé qui peut toucher tout individu et à n'importe quel âge. Il s'agit de la diarrhée aiguë. La déshydratation qui peut en résulter est dans certains cas fatale pour l'enfant. نعالجوا اليوم مشكلة صحية يمكن أن تؤثر على أي شخص وفي أي عمر، الإسهال الحاد والجفاف في هذه الحالة قادر يكون قاتل للطفل. C'est une infection bénigne et des milliers d'enfants dans le monde en meurent. Dans notre émission d'aujourd'hui, nous souhaitons surtout sensibiliser le grand public, comprendre dans un premier temps ce qu'est une diarrhée, les différents types, bien sûr, quelles en sont les causes, les voies de transmission, les signes d'alerte qui doivent inquiéter les parents lorsqu'il s'agit d'enfants. Nous tenterons également de comprendre les complications qui peuvent résulter s'il n'y a pas prise en charge adéquate. Et enfin, comment traiter? Nous vous donnerons une idée des thérapies actuelles, la diarrhée aiguë chez l'enfant, mais aussi chez l'adulte. Est-ce plus grave? Nous poserons aussi la question à notre invité du jour. في عرضنا اليوم نريد أولاً فهم ما هو الإسهال، الأنواع المختلفة، الأسباب، طرق الإرسال، علامات التحذير عندما يتعلق الأمر بالطفل. سنحاول أيضاً فهم المضاعفات، كيف التعامل الإسهال الحاد عند الطفل ولكن أيضاً عند البالغ والمسن. هل هو أكثر جدية؟ هل هي نفس المعاملة؟ Halti, c'est tout de suite. Et notre invité du jour est le docteur Karim Layalda. Bonjour docteur. Bonjour. Merci d'être avec nous. Vous êtes maître assistant en gastro-entérologie CHU Mustapha Bacha d'Alger. Nous allons d'abord commencer par définir cette diarrhée aiguë. نعرفوا نشرحوا الإسهال الحاد. docteur. لا ديارة aiguë أو الإسهال الحاد فيها مصطلحين، فيها الإسهال والحاد. الإسهال هو أن الفضلات تجي جارية أكثر من مرتين في النهار، معناتها 3 مرات يروح يقضي الحاجة تاعو 3 مرات ولا أكثر في النهار، وتجي جارية ولا طرية بزاف. هذه نقولوا حاد إذا المدة تاعو ما تتجاوزش 14 يوم، على عكس الإسهال المزمن اللي من بعد نعرفوه بعد قليل. ولازم نعرفوا مباشرة بأن هذا الإسهال الحاد ما يتطلبش تحاليل، ما يتطلبش تحاليل خاصة، وما يتطلبش نديروا أشعة ليكوغرافي والراديوات في معظم الحالات. وبعد نقولوا وشنو هي النصائح اللي نوجهها للمشاهد الكريم فيما يخص هذا الإسهال. Très bien. Alors, أنواع مختلفة، ما الفرق بيناتهم؟ Donc on parle de diarrhée aiguë, persistante, chronique. Comment on peut discerner؟ هذا أولا في الإسهال الحاد لازم أول رسالة نوجهها للأمهات اللي ترضع. من العادي الطبيعي أن لاكوش تبدلها عدة مرات في النهار بلا ما يكون عواقب، بلا ما واحد يتخلع. الأم اللي ترضع كي تشاهد باللي زادت لا فريكونس تاع الاسهال، باش تقول اسهال زادت لا فريكونس تاع الفضلات هذه في لاكوش ولات جاريه بزاف، باش يعني تتخذ الاجراءات. على عكس هذا الاسهال نقولوا الحاد، نقولوا لا دياري ايغو برولونجي من 14 يوم حتى لشهر، ولا دياري كرونيك من شهر فما فوق. علاش نديروا هذا التقسيم؟ لان الاسهال الحاد في معظم الحالات سببه انفكسيون، وفي معظم الحالات يبرى وحده نمدوا أدوية اللي ما نشوفوها، على عكس الإسهال المزمن اللي ما يتسبوش فيروسات ولا بكتيريا، اللي عنده أمراض واحدة أخرى خاصة وتتطلب إجراء فحوصات خاصة. دونك الإسهال الحاد في معظم الحالات ما نديروش فحوصات، والإسهال المزمن نديروا فحوصات. هاو علاش نفرقوا بيناتهم. بين الاثنين لا دياري ايغو بيرسيستانت بين 14 يوم وشهر تقدر تكون بعض ليزانفيكسيون تقدر تمد هذا الشيء، وتقدر تكون بعض الأمراض المزمنة تقدر تبدأ بهذه الطريقة. Très bien. On parle d'enfants
pour le moment, نهضروا على الأطفال. Faisons un point sur l'épidémiologie, docteur, en Algérie. الأرقام اللي نقدروا نقدموها. هي بشكل عام الإسهال نقدروا نعتبره باللي على الأقل في العام كل مواطن يدير مرة على الأقل في العام. وعند لونفون نقولوا من مرة إلى 3 مرات. دونك حاجة شائعة بزاف. مالوروزمون الإشكال هو أن هذا الإسهال يقدر يوصل للجفاف أو لا ديزيدراتاسيون، وهذه لا ديزيدراتاسيون تقدر تتطلب اوسبيتاليزاسيون، لازم نشدوا الطفل في المستشفى، وفي بعض الحالات مالوروزمون توصل للموت، توصل يعني ماشي حاجة لهلاك الطفل، ماهيش حاجة اللي يستهانوا بها، حاجة اللي ناخذوها بجدية. ولو كان ناخذوها على البكري بجدية نقصوا نسبة الوفيات ونقصوا نسبة هذا باش الطفل يتوسبيتاليزا. Alors quels sont les signes les plus fréquents, j'ai envie de dire, à quel moment les parents doivent s'inquiéter؟ يعني الوالدين وقتاش يبداو يتقلقوا على هاد الحالة هذه اللي وليدهم؟ هي اللي يسموهم لي ريد فلاكس، هادو لي درابو روج. هذا نقولوا الاشارات اذا يعني العلامات اللي تدل على الخطوره، اللي تثير القلق، اللي لازم يدوه للطبيب، اذا الطفل ريح عاقل بزاف اكثر من اللازم، ماشي معناتها راه مليح، ولا يرقد بزاف، ولا عينيه دخلوا، ولا بدا كي نمسوه نقولوا في كرشو لابو هذيك ما توليش البلاصه تمتم، معناتها الطفل راه ديزيدراتي، ولا دار حمى كبيره فوق 39 درجه مئويه، هنا لازم عندنا اشارات اللي تدل على الخطوره. ولا في الفضلات تاعو نلقاو هذوك لي كلار ونلقاو الدم بزاف. هنا الحاله واحده اخرى هو اذا الطفل يتقيا بزاف، هذا راح يسبب لنا مشكل. اذا يتقيا بزاف واش نمدوا له يتقياه وزيد له على دياري، حتى واش رانا نسيو نعوضوا راهو يردوا، وزيد مع لا دياري، هنا راح الحاله الصحيه تدهور رابيدمون، وهنا لازم une prise en charge médicale. D'accord. Quelles sont les causes, les facteurs de risque justement prouvés aujourd'hui؟ يعني أسباب وعوامل الخطر المثبوتة اليوم. الأسباب تاع الإسهال تقصد؟ الأسباب تاع الإسهال نقدروا نصنفوها إلى صنفين، 2 كاتيجوري، les infections ou les diarrhées non infectieuses اللي ماشي ما عندهاش علاقة بانفكسيون. les infections سواء فيرال سببها فيروسات، وهذه الفيروسات هي في أغلب الحالات تكون في الفترة الشتوية. في الفترة الشتوية هذه هي معظم الحالات لا دياري سببها فيروس. واخطر الفيروسات عند الرضيع اللي يوصل للوسبيتاليزاسيون وربما لا ديزيدراتاسيون وربما لا قدر الله الوفيات هو ما يعرف بالروتا فيروس. الثاني البكتيريا خاصة في الفترة الصيفية، باسكو الفترة الصيفية ينتقل عن طريق المأكولات اللي تكون ماشي بيان كونسيرفي الى اخره. بعد نتكلموا على لا شين دو فروا كي ما تكونش ريسبكتي. وحنا عندنا طبايع في الافراح يطيبوا تلقى العشاء في الليل ويديروا لا فيونداشي هذيك من الصباح، تواسي من الصباح هذيك الماكله. هنا عاده تكون هنا سببها بكتيريا. في بعض الحالات الطفيليات لي انتوكسيكاسيون اليمونتير، التسمم الغذائي. ثانيا كاين لي بارازيت كيما هذه لاميبياز اللي موجوده شائعه، ولي دياري اللي ما عندهمش علاقه فيروسات ولا بكتيريا ولا طفيليات، هي خاصه لا دياري مور ما يتناول لي زونتيبيوتيك. D'accord. Alors, pour ce qui est des voies de transmission, docteur, que pouvez-vous nous dire là-dessus؟ يعني طرق الإرسال. طرق الانتشار المرض c'est une transmission orophécale، معناتها من اليدين عن طريق الفم. وهنا تعطي الطرق الوقائية، هنا تعطينا فكرة على الطرق الوقائية، خاصة الطفل يحط بزاف يديه في فمه. إذا يديه هذو كانوا في الألعاب ملوثة، إذا كان واحد عنده لا دياري يلوث هذوك الألعاب ويلعبوا بها ان جروب إلى آخر، يقدر يترانسميتي الميكروب من يديه الفمو للجهاز الهضمي. لا ترانسميسيون elle est essentiellement اوروفوكال، تقدر تنتقل عن طريق الماء إذا كانوا القنوات ماشي بيان اونتروتونو، وبارفوا يصراو دي زاكسيدون ميم تكون القنوات اونتروتونو، كما قلنا مقبلة عن طريق الأغذية طري مال كونسيرفي، سواء لي ليطاج، سواء البيض،
ولا الامور الماكله اللي دايره بالبيض، سواء اللحوم سواء البيضاء سواء الحمراء، وخاصه لي فيونداشي ولا لي بلا بريباري مال كونسيرفي. هام ليك الطرق بشكل عام تاع العدوى. Très bien. En l'absence d'une prise en charge adéquate, la situation peut devenir dangereuse, elle peut se compliquer. ما هي الأخطار؟ Quels sont les dangers, docteur? هي في معظم الحالات لو كان ناخذوها على البكري ما نوصلوش لهذه المرحله. هي الاخطار تاع لا دياري، الخطر الكبير كاع سي هو لا ديزيدراتاسيون، سيتادير الطفل، وهذا نشوفوه خاصه سواء عند الطفل الرضيع سواء عند الشخص المسن الكبير، لي زاج اكستريم. معناتها في لي زاج اكستريم لازم نكونوا فريمون فيجيلون، نكونوا في حاله يقظه على لا ديزيدراتاسيون. سي بور سا نقول لهم شربوا بزاف الماء. على بها غير تبدا لا دياري شرب بزاف الماء. وننبه من حاجه، هنا ننبه المشاهد الكريم من حاجه، خاطر تقول لك الام تقول لك يا ودي راهو يشرب راهو يطرحوا ديريكت، سي اكوا سا سير نعطيلو بيسك راهو لا دياري تمشي. لا هذا غلطه كبيره، لانه واش راهو يشرب ماشي هو اللي يهبط. سكون ابل لو ريفلكس غاستروكوليك سي فري ستيمولي، مي واش راهو يشرب ماشي هو اللي راهو يطرحوا، يروح الجسم تاعو راهو يمتصوا الامعاء تمتصوا، رانا نعوضوا واش راهو يروح باش نتجنبوا جوستومون هذا la déshydratation. Alors, pour ce qui est de la thérapeutique, docteur, les traitements de nos jours, يعني العلاج فوقنا الحاضر، واش تقدر تقول لنا في هذا الموضوع؟ قبل ما نروح للعلاج كاين نصيحة هامة نشوفوها مالوريزمون في الإسهال الحاد. إذا ما كانتش علامات تاع الخطورة اللي تكلمنا عليها مقبلات، ما يطلبش دي بيلون، ما يطلبش ايكوغرافي، ما يطلب والو. ما خطرش الناس اللي عندهم اكسي لهذا الشيء يديروا، من بعد تلقى امور ومن بعد تحصل بها. في معظم الحالات التى بالعلاج. العلاج رقم واحد هو لا ريدراتاسيون. هو لا ريدراتاسيون عند لو نوريسون وعند لو فيو. احسن الحالات هو لي سال الاملاح تاع اعاده التمييز. علاش؟ باسكو فيهم واش راهو يضيع في لا دياري، وهذوك الاملاح كي يمتصها المصران الرقيق يجبد معاه الماء. معناتها رانا نعوضوا واش راهو يضيع وراح نتجنبوا لا ديزيدراتاسيون. وعند البالغ، عند كل واحد مهما كان السن تاعو، الماء توكور راهو يعوض ويتجنب هذه لا ديزيدراتاسيون. تري بيان. الوغ في العلاج في الذكاء والادويه الاخرى كاين ادويه واش دير تمتص هذا السموم وتمتص الغازات هذه، لا ديوسميكتيت. كاين ادويه اخرى، كاين ادويه تنقص تحفز على الامتصاص تاع الامعاء وتنقص سي لا رالونتيسور دو ترانزيت، هذو لي لوبيراميد اللي ما لازمش نعطوهم في بعض الحالات. في بعض الحالات وين تكون الحمى مرتفعه، وين يكون هذو لي كلار، يكون الدم في البراز. مي هذو الادويه هذو سي باش نوغمونتيو الكونفور تاع. مي الدواء الرئيسي هما لي سيل دو ريدراتاسيون، هما لا ريدراتاسيون. Très bien. On a parlé de l'enfant, on parle maintenant d'adultes. عند البالغين on a tendance à penser que c'est plus grave، يعني أكثر جدية عندما يكون البالغ اللي متقاس. ماشي أكثر جدية عند المسن، عند لو فيو. باسكو لو فيو ديجا هو أصلا في السن كي نتقدموا في السن ما يشربش بزاف وما يحبش يشرب بزاف. إذا تقبضوا لا دياري هذا الإسهال الحاد وما يعودش وما عندوش الريفلكس تاع نعطوا له الماء ونحفزوه باش يعاود يشرب الماء، هنا خطوره كبيره. باسكو تقدر لا ديزيدراتاسيون يقدروا لي رين تبلوكاو له ونولوا نجيروا في امور صعيبه اللي كنا نقدروا نتفاداوها بامور بسيطه، اننا نعاودوا نعطوا له الماء. واش من النصائح اللي تقدر تمد سواء الاطفال ولا البالغين ولا المسنين اللي ما يقدروش يشربوا الماء؟ باسكو يعني سي با ايفيدون بور ان انديفيدو دو بوار كونستامون دو لو، سورتو كي ما يعطش. اسكو دي زاليمون اللي يقدر يشربهم ياكلهم ولا جو بونس باغ اكزومبل الدلاع، ولا يعني حاجه اللي تقدر الدلاع هو 95% ماء، مي هي لازم نحفزوا الماء ما فيهاش. يعني اسكو كاين اغذيه نقولوا خذها ولا واحده اخرى ما تاخذهاش. هي في العلم واش يقول ان المصاب بالاسهال الحاد يكمل الغذاء تاعو عادي، يكمل كيما كان. تسمى ما كان اوكين بروف اللي تقول لازم هذا الغذاء ولا هذا الغذاء. مي لعب في عوايدنا نقولوا دير له الزروديه ولا دير له الاخر، دير له الزروديه، دير له الروز، دير له الماء تاع الروز، دير له الحاجه اللي تيبس يعني مليحه. يعني المورال
تيبس شويه الفضلات هذاك البراز يكون. مي هي ياكل واحد عادي وما كاش حاجه بارتيكوليرمون تتجنبها في حاله الاسهال الحاد. Très bien. Nous avons des questions du public, énormément de questions. Je vais vous les poser, docteur. La diarrhée aiguë est-elle accompagnée de fièvre? يعني est-ce que تجي معها الحمى؟ ماشي في كل الحالات. كي تكون باغ اكزومبل توكسين كاين ما يسمى بلا توكسي انفيكسيون، يكون هذا البكتيريا عندها التوكسينات هذيك كي ناخذوا نقولوا باتيسري ولا مال كونسيرفي 2-4 سوايع من بعد يبدا الاسهال الحاد بلا حمى. تقدر دير القيء، تقدر دير مع لا دياري، مي الحمى ما كاش. Donc une intoxication alimentaire تقدر تجي معها نعم بدون الحمى مارايش اوبليغاتوار. D'accord. بار كونتر الحمى كي تتجاوز 39 هو احدى الاعراض اللي تعطي الخطوره. D'accord. Quel type d'aliments faut-il encourager et à l'inverse éviter? يعني الحاجة اللي لازم ناكلوها والحاجة اللي لازم ما نمسوهاش quand on a une diarrhée. يعني قلت بشكل عام ما كاش ان اليمون بارتيكولير، مي لو كان نريحو واش نتجنبو تو سكي غرا، تو سكي غرا في لا بيريود تاع لا دياري. في لا دياري كي تكون قويه بزاف يقول لك نيفيتيو لي ليطاج ايتترا، ما كاش حاجه علميه. بار كونتر اكبر خطا الفو با نرتكبوه حليب الام ما لازمش نحبسوه مهما كانت الظروف. ومام الحليب الاصطناعي عند الرضيع ما نحبسوش، نمدوا له كيما مالفين نمدوه وما نميهوش، شغل ما نزيدولوش نديليوه باسكو عنده لا دياري، نغارديو الريتم تاع الطفل كيما كان ونعطوا له واش يحب ياكل. سمينا الماكله الخبز لا بوري يعني ياكل باغ اكزومبل حاجه الروز لا بوري الخضروات ياكلها بدون اي مشكل، ولا لي فيوند بلوتو لي فيوند بلانش كو لي فيوند روج. داكور. وفي الفواكه؟ في الفواكه بلوتو باغ اكزومبل لي بانان، بانان بوم بانان تفاح. بوم بون مي ما كاش حاجه يعني بروف سيانتيفيك اللي تقول لك ايفيتي هذه ولا ما تيفيتيش ماشي هذه. بالله هنا ماشي دلع. نو دونك ليكزومبل هذا نحوه. ماذا بك. Très bien. La poussée dentaire chez l'enfant peut-elle donner une diarrhée aiguë? يعني الطفل يكون يسنن. في لا بوسي دونتير سكو سا بو دوني، سا بو دوني دي سيل مول، شغل الفضله تاعو تكون طريه اكثر من على اللازم. باش تمد لا بوسي دونتير وحدها اون دياري هكذاك بروفيز نو. وفي الوقت يعني في لا دوري؟ في لا Parce qu'il y a دوري des enfants qui développent une période d'instabilité pendant la denture. بوندون لا دونتور تقدر تكون حتى ل5 ايام 7 ايام ما تجاوبش اكثر. يعني الميساج que vous donnez si ça dépasse les 5-6 jours. اذا كان الفضلات طريين في هذيك المده ما تنخلعش. D'accord. تنخلعش ما كان لا. عندنا سؤال واحد اخر دكتور. La diarrhée aiguë peut-elle provoquer l'anémie؟ فقر الدم. لا ما كاش علاقه بين الاسهال الحاد ما يمدش فقر الدم الا اذا كان نزيف كبير، ما عندوش علاقه. اذا عندي انا مريض ما عندوش نزيف وعنده لا دياري وعنده انيمي نحوس السبه تاع الانيمي من جهه اخرى ماشي من الاسهال الحاد. D'accord. Alors chez l'adulte, une diarrhée aiguë peut-elle entraîner une occlusion intestinale؟ اون اوكلوزيون انتستينال معناتها الانسداد تاع الامعاء. هنا سي اون اورجونس الانسداد تاع يعني الامعاء تتلوى ولا تتلوى. هذه لا ريبونس سي نو، ولكن واش ننبه كي صرا انسداد باغ اكزومبل كي تكون اون تومور ولا في المصران ولا كي يجو هذوك السطر القوي وتتنفخ ويجي القيا، اذا تبلوكا كلش كي لي غاز امساك معناتها كونستيباسيون وحبس كلش ما يخرج والو بوندون 24 اور وموراها جات اون دياري، اتونسيون هنا لازم تشوف طبيب باسكو لازم فحوصات. يعني هاد لي زيكستريم هادو ماشي زيكستريم وي باسكو تقدر تجي لا دياري مور لا كونستيباسيون، ولا دياري هذه الحاد الاسهال الحاد اللي يجي مور لا كونستيباسيون يطلب فحوصات والطبيب المختص يعرف مليح هذا الشيء. D'accord. La plupart des diarrhées aiguës sont d'origine infectieuse. Y a-t-il un moyen de savoir si c'est une diarrhée due à un virus ou à une bactérie pour mieux la traiter؟ تكلمت على هذا الموضوع في الديبي، تقدر تعاود تفهمنا؟ نعم. هي اون جينيرال في الفتره الشتويه، في الفتره الشتويه سي الفيروسات، والفيروسات الخصوصيه تاعهم لو طابلو كلينيك يمدوا بزاف لي فوميسمون، يجي سطر في الكرش يجوا لي فوميسمون ومن بعد موراها تجي لا دياري. alors que les diarrhées bactériennes c'est deux types. توكسينات تمد اسهال، تمد beaucoup moins de vomissements، mais تقدر تمد une fièvre قويه وتقدر تمد دي غلير دو سون ايتترا. مي هي في الواقع ما نسحقوش نحوسوا، وفي الصيف في الفتره الصيفيه ما نسحقوش نفرقوا بيناتهم بزاف باسكو لا كوندويت ا تونير ما تفرقش بزاف. D'accord. Dernière question.
Contexte Covid oblige, docteur. La diarrhée est un des symptômes qui sont avancés en ce moment avec l'épidémie. Observez, pouvez-vous nous en parler? Pouvez-vous le confirmer? وي هذا سؤال هام باسكو لي كوليغ المختصين في امراض الجهاز الهضمي راهم يشوفوا بزاف هذا الشيء. نبهوا المشاهد الكريم بان في هذه الفتره الكورونا فيروس عنده مستقبلات في الامعاء، صافي يقيس الامعاء، وكي يقيس الامعاء الاعراض سي لا دياري ويعطي الام في البطن وين يحسبها الشخص انتوكسيكاسيون. كيفاش نفرقوا؟ اذا واحد عنده مرض في العائله كورونا فيروس، كاين اللي راه مرض، اذا برد الكو، اذا برد حاسه الشم وعنده لا دياري، اتونسيون ما يتكلمش انتوكسيكاسيون، هنا سي اون انفيكسيون، سي كوفيد، سيتي لانفيكسيون. باسكو جات افيك دوطر سيمبتوم، جات افيك دوطر سيمبتوم وجات في اطار عائلي. كاين اللي تقاسوا بالكوفيد، كاين اللي تقاسوا بالكوفيد. ثانيا حاليا هذوك لو كان يكون الام حاده في البطن، فريمون دي دولور امبورطونت افيك اون دياري امبورطونت، دي سين ريسبيراتوار، هنا اون جينيرال سي حالات فريمون خطيره تاع الكوفيد، تطلب فريمون اون كونسلطاسيون في مستشفى وتروح جينيرالمون لوسبيتاليزاسيون. Docteur Karim Laïda, merci beaucoup. شكرا. Pour votre pédagogie, pour votre efficacité. Vous êtes maître assistant en gastroentérologie CHU Moustapha Bacha d'Alger. Merci pour toutes ces explications. Voilà, j'espère qu'on a été utile pour ce nouveau numéro à vous conseiller. On le rappelle, ne sous-estimez jamais une diarrhée chez l'enfant. Merci, salam. هذا العدد برعاية لابوغاتوار إبسن.